عايز اكون ذو له قيمه اسعد الناس بوجودي زي نضارة غصن طيب كل يوم يخضر عيوني ودينا مخدت يدينا الخضرة فوق في عرض القيمين ويا قمر انا ما بطولك اديني من نورك وميض عشان انور انا وابقى طولك عبد العزيز العميري هذا الفنان الشامل رحل عنا في 4/7/1989 أعطى ولم يبخل افتقدنا للوطن بشكل وطعم مختلف اخترنا لكم هذه المشاهد وبعض أعماله التلفزيونية العزيز عبد الرحمن العميري. بين ميلاده وموته تتوهج الشمس تندفع نحونا تتخلل قامة الأشجار ترتسم على الأرض ظلالا تحمل بعض معاني الحياة. بين ميلاده وموته ترحل الكلمات والأفكار تحلق في عالم الخيال والجمال بأهازيج ملونة. بين ميلاده وموته تقف هامة الزمن. عبد العزيز العميري تعريف جديد للعمر، عمر قصير في سنيه طويل في عطائه. كان السودان في عيونه، في حكاياته، في أغانيه. كانت دينا خطي دينا الخضرة فوقك يا أرض الطيبين، كانت نشق الواطة نبل شواقة، كانت عايز أكون زليه قيمة أسعد الناس بوجودي، وكانت أبقى شجرة ظلالة وارفة تحتنا يمين ناس غلابة، كانت نغمة تلوح في الأفق رغم الضباب، وعلى وجه كل البحار كان. فلم يكن البدر في ليل الظلمة إلا رمزا للفرح القادم نحونا. عبد العزيز العميري لا نقول عنه مات، لكنه باق بيننا. ألا رحمك الله يا عميري وأسكنك فسيح جناتي. لما تزعل أبقى باتم حتى فيه زعلك معايا، لما تزعل أبقى باتم حتى فيه زعلك معايا. كان البلد كل البلد تفرح تقول القمر جايا، كان البلد كل البلد تفرح تقول القمر جايا. ناوية أحضر لمسولك أصل ما فيها البطولك، ناوية تحضر لمسولك أصل ما فيها البطولك. أديني من نورك وبيه كان نوهر أنا وابقى طولك يا قمر. Thank you.
يا قمر أنا ما بطولك يا قمر أنا ما بطولك اديني من نورك يا نور انا وبطولك يا